One day or day one. باش تدخلوا وديروا هذه العملية حسابيه وكل واحد يعرف شحال ديال الحبس غادي يدوز. يعني انت دخلتي للحبس، ضربتي الحبس، ضاعت لك. يعني حنا علاش نقول لكم دابا الحبس؟ If you don't pay for a service, you are the product. الا ما خلصتيش واحد الخدمة انت هو المنتج. بزاف الناس كيخسروا الملايير والفلوس الصحيحة باش يكونوا هذوك الناس اللي كيبيعوا لكم الاوهام ويدمروا لكم حياتكم ويدخلوكم للسجن باش ما تكونوش في واحد ال position اللي كتحلموا بها. دوز جوج سوايع ولا ثلاثة تقول واه ضيعت الوقت، ما درتش هادي، ما درتش هادي، كنت درت هادي، اليوم النهار ضاع، اليوم النهار داز. ولا تيطلع لك داكشي اللي باغي تشوف انت، فيديوهات قصيرة تيديروا داكشي اللي باغي انت وداكشي اللي باغي تشوفو، تيبقاو محكمين لك في عقلك، وتلقى راسك قضيتي واحد الساعة في ال social media بلا ما تحس براسك، دوزتي ساعة وانت تتسكرولي تتسكرولي. السلام عليكم la famille، مرحبا بكم في فيديو جديد. هذا الفيديو جيت باش نقول لكم بان الوقت اللي غادي ندوزو في الحبس بلا ما نعرفو هو 30 سنه، 30 عام. كيفاش هذه القضية وعلاش وما فهمناش وانت كتضحك علينا؟ واحد الدراسات امريكية بينات بان الانسان كيدوز 4 ساعات يوميا من حياته على الهاتف. شنو كدير انت في الهاتف ديالك؟ يا اما تدخل تتفرج على الفيديوهات في يوتيوب، فيسبوك، انستغرام، تيك توك، او كتلعب في شي jeu، في شي لعبه، او مهم بعدا ولات habit عندنا باش نجبدو التليفون ديالنا، ولات عندنا عادة ونشوفو فيه واخا نكونوا ما عارفينش راسنا علاش جابدينو، علاش باغيين نشوفو بلا ما نحسو. هادشي كامل كاينين شركات اللي تيخلصوا الملايير اللي القيمة ديالهم كتسوى بالبلايير، كيخلصوا الملايير باش انت دير هاد العمليه، تجبد الهاتف ديالك وتكون باغي تشوف شي حاجة مهمة في حياتك، تدخل لانستغرام وتقول غادي نهضر مع فلان ولا غادي نشوف نخدم على شي حاجه، وتتبان لك الانستغرام، تبان لك التيك توك، تدخل وتتكليك وتبدا تسكرولي وتتلقى راسك مشيتي وتتشوف هذاك الشيء اللي العقل الباطني ديالك باغي يشوفو، ولكن العقل ديالك الحقيقي ما باغيش يشوفو وباغي يخدم على المستقبل ديالو، ولكن هما محكمين فيك بحال شي شبكة من الفوق اللي محكمين لك في حياتك وغادي يدخلوك للحبس 30 عام. غتقول لي كيفاش؟ غادي نشرح لكم كيفاش. الى عشنا 80 عام، متوسط ديال الناس تعيشوا ما بين 70 و 80 عام، اللي عنده الزهر تعيش حتى ل 90 عام ولا 100 سنة. انت درنا غادي تعيش واحد 80 سنة. الا عشتي 80 سنة وبديتي كتفرج في التليفون 4 ساعات في اليوم، اللي تنقول انا قليله حيت بزاف الناس تيقضيو في الهاتف ديالهم اكثر من 4 ساعات، خصوصا لما كنتيش خدام. الا كنتي خدام كتجي في العشية ضروري تبقى تفرج فيديوهات في الفيسبوك ولا في يوتيوب. الا عشتي 80 عام غتمشي لك 30 عام من حياتك في التليفون. واش درتي شي حاجة مهمة في حياتك من هذاك الوقت اللي غادي تضيع في التليفون؟ بزاف الناس ساعدهم الهاتف باش يصوروا الفلوس الصحيحة. عندنا امثلة في المغرب، فهمتوني، ما نقدروش نكذبوا، من الهاتف او من الحاسوب داروا الملايير ديال الدولارات. بحال ابسط مثال نقدر نقول لكم هذاك الدري مصعب اللي تيدير التجارة الالكترونية، السيمو لايف راه معروف هذاك، القصة ديالو من الاول، هذاك بدا من الاباطره الاولين، هذاك الشيء علاش عنده واحد la base كبيرة دابا، عاوناتهم الانترنت او الهاتف او الحاسوب باش يديروا الفلوس ويطوروا حياتهم. ولكن انت واش عرفتي القيمة ديال الفيسبوك او الشركة ديال ميتا اللي عندها الفيسبوك الانستغرام شحال كتسوى؟ القيمة ديال السوق ديالها كتسوى البلايير ديال الدولارات الامريكية. وشحال تيخلصوا ديال الفلوس باش يتحكموا لك في العقل الباطني ديالك؟ ما عمرك ما سولتي راسك علاش كتدخل لانستغرام وكتشوف داك الشيء اللي باغي تشوفو؟ انت كنتي كتقلب على الكلاب تيطلعوا لك الكلاب ديما، كنتي كتقلب على المنازل تيطلعوا لك المنازل، كنتي كتقلب على الفتيات تيطلعوا لك الفتيات ديما. ما تسولش راسك علاش ديما تيطلعوا لك مثال الفتيات ولا البنات تيطلعوا لكم الدراري، ولا تيطلعوا لكم الشعر، الاشارات ديال الشعر ولا الاشارات ديال الاواني المنزلية، ولا شي حاجة انت ما باغيش تشوفها. تقول تدوز جوج سوايع ولا ثلاثة تقول واه ضيعت الوقت، ما درتش هادي، ما درتش هادي، كنت درت هادي، اليوم النهار ضاع، اليوم النهار داز. والنهار الاول ضاع، الثاني ضاع، الشهر الاول ضاع، الشهر الثاني ضاع، الثالث، الرابع، العام الاول، العام الثاني، العام الرابع. هادشي ما خدامش. الشركة ديال ميتا او الشركة ديال جوجل عندهم عمال مهتمين اللي تيخسروا عليهم الملايير، الاف العمال. باش يطلعوا لك واحد ال content اللي غادي يضيع لك الوقت من حياتك. واحد المثال انجليزي تيقول باللغة الانجليزيه: "If you don't pay for a service, you are the product." الا ما خلصتيش واحد الخدمه، انت هو المنتج. حنا علاش نقول لكم دابا الحبس راه ضاع لك 30 عام من حياتك، ضاعت لك وانت ما عارفهاش، دوزتيها في الحبس ديال الهاتف ديالك. يعني اي حاجه، علاش الناس شي واحد مجرم وتيخشيو في الحبس؟ حيت دار واحد الجريمة وهذاك الوقت ديالو كيبيعو بهذيك الجريمة اللي دار، تيضيع اعوام في السجن وانت تضيع اعوام في الهاتف ديالك. راه شحال من واحد منا دابا ملي بانت الانترنت وملي بانوا الهواتف ومن ملي كان هادي بدا تيضيع فيه الوقت، الهاتف تيضيع عليه. شحال هادي الا فكرتو كاطفال كنا تنخرجوا تنلعبوا بالبيت، تنلعبوا في الطرومبيه، البنات تيلعبوا شريطات، تدير des activités اللي تيعاونوا الجسم ديالك، تتولي هذيك activité sportive، فهمتيني؟ وتتعرف، تخلق واحد، تكون اجتماعي حيت تكون تتلعب مع واحد الاطفال اخرين، تتعلم منهم اللغه، كتعلم منهم شي مهارات، كتعلم بزاف الحوايج سلبية وايجابيه. وانت تبقى عليك كانسان شنو بغيتي تخدم، واش تخدم الحوايج السلبية او الحوايج الايجابيه. والهاتف ديالنا داير بحال شي سلاح، سلاح يقدر يعاونك في شي حاجة ايجابية ويقدر يعاونك في شي حاجة سلبيه. تقول لي بحال هاش السلاح؟ بحال المادة اللي كيصنعوا بها القنابل النووية مثال. هذيك المادة هنا في الدولة اللي عايش فيها انا تيخرجوا منها الضوء، تيخرجوا منها الطاقة الضوئية وتيبيعوها للناس. يعني حاجة سلبية صايبوا منها حاجة ايجابيه، وهذا هو السلاح. السلاح تقدر تدافع، الا كان عندك واحد السكين تقدر تقطع به الخضره، تقدر تقطع به خيزو، تقدر تحل به شي كرتونه، تقدر دير به بزاف ديال الوسائل، وتقدر تستعملو عاوتاني في بزاف ديال الوسائل السلبيه، فهمتوني؟ هادشي علاش كنقول لكم الهاتف ديالكم خاصكم وضروري نتوما وولادكم وصحابكم وخوتكم تصيفطوا لهم هذا الفيديو. هاد الدراسة راه غادي نحط لكم التصويره ديالها وغادي ندير لكم واحد ال reel في الانستغرام كيفاش تحسبوا شحال ديال الوقت يضيع عليكم من حياتكم من الهاتف، كيفاش تدخلوا وديروا هاد العملية حسابيه وكل واحد يعرف شحال ديال الحبس غادي يدوز في التليفون ديالو. للاسف هذاك الشيء علاش في هذه القناة هذه تندير لكم فيديوهات كيفاش تعلموا الذكاء الاصطناعي، كيفاش اللي عنده l'intérêt وبغى يهاجر لاوروبا لعمل التكوين المهني او للهجرة، اللي عايش في اوروبا يجي يهاجر، او اللي باغي يبدا الرياضه. حبسوا عليا اخوتي التفاهة حيت ما غادي نفعكم بوالو. بصح انا كنهضر معاكم، راه اليوم يكون يقدر النهار ديالك الاول باش تبدل حياتك. عاوتاني واحد المثال انجليزي تيقول لك: "One day or day one." واحد النهار ولا النهار الاول. انت خاصك تعزل النهار الاول وما تقولش لا دابا انا عندي مازال داير مع حكيم، لا انا مازال دايرة مع هادي، خاصني نقضي واحد الغرض، خاصني. لا اعذار، فهمتوني؟ هتشق الطريق ديالك وتقول اليوم نبدا. الناس اللي باغيين يبداو يصليو، ويبداو يصليو ويبداو يخدموا ويبداو يديروا بزاف ديال الحوايج في حياتهم. تقول لي انا راه بديت وجربت وفشلت. علاش فشلتي؟ حيت ما بقيتيش مستمر. ديما الشعار ديالنا حنايا في هاد la chaîne هادي هو الاستثمار والاستمرار، وديما نبقاو consistency و discipline وملتزمين بهداك الشيء اللي باغيين نديرو. يعني تنهضر معكم بواحد الحرقة في القلب حيت باغي نشوف، ما كرهتش نشوف دابا بنادم راه بدا شي، راه المحتوى الايجابي بدا شي تشهر حتى هو، حيت بزاف بداو شي بداو يعرفوا بان التفاهة والناس يربحوا منهم غير الفلوس بفيديوهات تافهة بزاف. حنا عندنا الشوهه في المغرب، هذيك واحد اليوتيوبر مرا اللي صورات راسها في طواليت دير شي حاجة اللي زعما هادي راه catastrophe، هادي راه دوزات عليها الحبس. ولا شي واحد هذوك اللي في التيك توك تيبانوا لك تيلوحوا عليهم الطحين، تينبحوا. هادشي تتشوفو نتايا وتتبقى تقول شوف شوف كي دايرين، شوف كي دايرين، ولكن كتزيد كتفرج فيه. انا دوك الفيديوهات طلع ليا مرة واحدة اللي شفتهم غير par hasard، ما تندخلش لهذاك الشيء. دابا بان ليا شي حاجة تنسكرو ليها بالزربه، حيت انت ملي كتفرج فيهم الى الاخير اليوتيوب تيدير تيعطي الفيديو ديالهم، تيقترحوا على ناس وحدين اخرين، وناس وحدين اخرين تيتفرجوا، وانت تشهرهم بلا ما تحس. يعني شفتي شي حاجة تافهة بلا ما تفرج فيها، شفتي شي حاجة غادي تبدل لك ولو شي حاجة صغيرة في حياتك تقدر ديرها، حيت step by step. ثقوا بيا، راه ما يمكنش تولي مليونير ولا دير الفلوس ولا دير الصحة ولا دير الدار ولا ما تبقاش تحشم ولا بزاف ديال الحوايج باش تبني الكاريزما ديالك من النهار الاول ولا السيمانة الاولى ولا الشهر الاول. ضروري خاصك تقاتل، خاصك تحط الطوبه الاولى، الطوبه الثانيه، تبدا تبني الطوبه الثالثه، الرابعه، الخامسه. واحد النهار تتلقى راسك. ان ولات عندك واحد ال personnalité، واحد الكاريزما، وواحد الشخصية اللي قويه، والحساب البنكي ديالك حتى هو تيكون قوي، وتتكون واحد الانسان ايجابي في الحياة، وتت influencer المحيط ديالك باش يكون حتى هو ايجابي. واللي ما بغاش يكون ايجابي تتقول ليه للاسف تشاو، حيت بحال شي باخره في وسط المحيط باش تمشي في واحد direction، بواحد الاتجاه، بواحد السرعة معينه، باش توصل لواحد النقطة معينه. شنو كيديروا الا كانت الماء هيجا والماء بدا يدخل ليها؟ الماء هذاك الماء اللي تيدخل للسفينه هما دوك الناس السلبيين اللي دايرين به، تيهزوا الناس واحد السطوله تيبداو يخويو هذاك الماء، تيلوحوه باش السفينة كتخوى بالماء وكتولي خفيفه. وهذاك الشيء اللي خاصك دير في حياتك، وتيديروا هذاك الشراع تيديروه باش البرد يبقى يديهم. وهذاك الشراع هو ال content اللي غادي يزيدك في حياتك وما يدخلكش 30 عام ديال الحبس. واش باغي تبدل حياتك؟ الا كان القرار ديالك هو راه ماشي باش تمشي تشري دوره وتخلصها ولا ما تخلص حتى شي واحد. بدا وثيق في ربي سبحانه وتعالى، وتوكل على ربي سبحانه وتعالى، وثيق في راسك. بعدا خاصك تثيق في راسك، تثيق في راسك، حتى واحد ما يجي يقول لك شي حاجة من غير راسك. الا ما تقتيش في راسك حتى واحد ما يقدر يعشقك. بزاف ديال الناس تيبيعوا لكم الاوهام، نتوما كتشريو هذوك الاوهام يا اما بفلوسكم يا اما بالوقت ديالكم، وكتعيشوا في الاوهام. حيت شحال من واحد ملي كان صغير كان الحلم ديالو كبير، تيكون غادي تيكبر والحلم ديالو تيبدا يصغر. كاينه هاد القضية ولا لا؟ بزاف استسلموا على الحلم ديالهم. المهم نتمنى في هذا الفيديو ديروا واحد commentaire تخليو لي الاراء ديالكم في هذا الموضوع هذا، او تعليقات مشجعه باش نكملوا في هذا ال content هذا. واحد like باش نزيد نتحمس وباش يزيد هذا الفيديو تقترحوا يوتيوب للناس وحدين اخرين. نقول لكم السلام عليكم ونشوفكم في فيديو جديد غدا ان شاء الله. ما تنساوش ال programme ديالنا اليومي هو 100 tractions، 100 les abdos، وفي فيديو كل نهار. تقدر ديرها حتى انت ولا انت، وتقدر النتيجة او حياتك تبدل وتكون عندك نتيجة كبيرة من هنا لسنه، لمدة سنه، 365 يوم. تهلاو في راسكم، كنموت عليكم، ونشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. استمرارية ماشي غير motivation. تهلاو.